السلام عليكم. اليوم 6/12/2019 الجمعة. راح نمر مرور الكرام نشوف الزراعة المائية شو صار فيها. هذا الفجل، هذا الباذنجان، هذا الخس هني. هناك الباذنجان. طبعا الباذنجان ما كان يتلقح لحد ما حطينا النحل اللي هناك، صندوق النحل او نوية النحل، فبدأ النحل يلقح الباذنجان. فمثل ما تشوفون هناك طالع الباذنجان ما شاء الله. هذا على ما اظن كوسة، على ما اتوقع كوسة. بقدونس، باذنجان، بصل، موز، بصل، طماطم، بقدونس، هذا الباذنجان مثل ما تشوفون. هذا هني باذنجان بدأ يتلقح بسبب النحل. طبعا العنكبوت بدأ يتزايد لأن العصفور اللي كان موجود هنا اختفى، ما أدري وين راح. هذا خس، هذه كمية خس. جميل، طعمه رائع. هذه بصل. هذا خيار، خيار بس من النوع اللي يزرع خارج، بس زرعوا العمال داخل. هناك جرجير، هذاك جرجير. شوفوا كيف العنكبوت، شوفوا هذا الجرجير ما شاء الله. شوفوا كيف ورقته مكبرها. تمام. نروح للشق القديم. طبعا هذه النوية، خلية نوية النحل. مش لابس قناع فما ما اقدر افتحها. اخاف افتحها ويهجم النحل. تمام. هذا هني السيستم القديم، هذا السيستم القديم. طماطم هني، هني هذا هذا البقدونس. نعم. هذه كزبرة، هذه موز، هني طبعا فيه هني طبعا فيه فيضان. هذا طبعا العنب، لكن لما كان العنب موجود ما كان فيه نحل يلقح الورود. هذه ذرة. هذه زهرة، بس زهرة مضروبة. ليش مضروبة؟ لأنها ما لفت الزهرة، كبرت وعملت الزهور بدون ما تلف الزهرة. تمام. شكرا جزيلا على المتابعة. راح نطلع برا ونصور لكم أشياء من الخارج في المزرعة. بنلف مع بعض إن شاء الله. تابعونا. طلعنا معاكم برا، بنتمشى بشكل سريع قبل لا تغطي الشمس، لأن الوقت حاليا 5 مساء. فبحكم أن الجو شتاء راح تنزل الشمس بعد نص ساعة من الحين تقريبا. تمام.
هذه بذور جبتها من عند صاحبي أبو حمدان الله يحفظه من مدينة العين في دولة الإمارات العربية المتحدة. هذه أكاسيا الريديانا. أكاسيا الريديانا زرعت بذورها، بذور الأكاسيا ريديانا، فطلعت مثل ما أنتم شايفين. لما تكبر بعدين راح أطلعها برا. وهني زرعت، طبعا أنا ما زرعتهم فترة طويلة، فلحد ما أكلهم للأسف، أكلتهم الرمة، أكلهم الدود. فهني في هذا المكان زرعت طلح السيال. طبعا هذه سدرة جلعناها من مكان آخر فجبناها وحطيناها هنا. تعبت أول الأيام بس الحين طلعت مرة ثانية. هذا معاكم طلح السيال مثل ما تشوفون معايا. هني طالع، هني طالع، هني وهناك دور ما دار. تمام. نلف معاكم. هذه الفترة يتكاثر فيها الذباب بشكل فظيع جدا. شوفوا النحل قاعد يشرب ماء فترة المساء، دلالة على أن في تحضين. هذا بعد طلح من البذور اللي أعطاني إياها أبو حمدان كما ذكرت سابقا. طبعا بنخليها فترة شهر شهرين لحد ما تكبر تصير شبر وراح نشيلها. وهذه سدرة جبناها من مكان آخر وزرعناها هنا على أساس تكبر وتغطي المكان ويستفيد منها إن شاء الله في فترة السدر النحل. هذه منطقة فيها بصل. هذه طبعا إشارة إلى أن في وجود نحل، فطلب من السياح اللي يجونا هنا التوخي الحذر. هذه أشجار كف مريم. كف مريم ريحتها حلوة والله، جميلة جدا. وهذه البذور، هذه السيدز مثل ما تشوفون. زين. وهذه زهرة الهنا زارعينها هني. هذه زهرة الهنا. تمام. زهرة جميلة جدا ومفيدة للنحل. نعم. هذه الزهرة طبعا تكبر يعني يتغذى عليها النحل، بعدين تبدأ تطلع البذور. كيس البذور، كيس البذور عبارة عن هذا الشكل. هذا مليان بذور داخل. طبعا في احيانا تطلع دودة داخل فتأكل البذور للأسف، يرقات. تمام. هذه هي بذور، تلاحظون معايا. بنلف معاكم. هذه برضه البذور مثل ما تشوفون. هذا كله كان عباد الشمس لكن للأسف مات. هناك الخلايا، خلايا النحل. مثل ما شايفين معايا هناك النحل. هذه طبعا في أشجار برية هني.
الآن في فترة تكريب النخل. طبعا فترة تكريب النخل هي عبارة عن تنظيف نظافة النخل مثل ما انتم تشوفون حاليا. يا الله كيف كمية الذباب، كمية صراحة مهولة جدا. هذه عبارة عن أشجار برية. هذه شجرة السدر. طبعا النخيل تنظفا بحكم أن هذه النخيل صغيرة ما راح تتنظف نفس النخيل الطويلة لنفس هذه. هم العمال بدأوا من الشق الشرقي وإن شاء الله راح يجون من هذا الطرف. هذا الأشجار البرية. هذه السدرة أو شجرة النبق. هذه بعد شجرة النبق أو السدرة. عموما شكرا جزيلا جميعا للمتابعة. رجاء إذا أعجبكم الفيلم لا تنسونا من اللايك وسبسكرايب وتفعيل الجرس. شكرا جزيلا ونراكم إن شاء الله في تصوير آخر.